السلام عليكم متابعينا الأعزاء وزوارنا الكرام. هذا الفيديو فيه عرض مشروع لشقق فاخرة للبيع اللي كيهمو الأمر. الشقق هي في الحقيقة moyen standing، يعني تقدر تقول بلا شقق haut standing بجودة اقتصادية وثمن اقتصادي. وهاد الشقة اللي غادي تشوفوا في الفيديو هي شقة نموذجية، موديل كيفاش غادي يكونوا الشقق اللي غادي تكون واجدة حسب أصحاب المشروع إن شاء الله أواخر شهر 2 وبداية شهر 3 مارس 2024. والعمارة كلها فين كاينة هاد الشقة اللي كتشوفوا في الفيديو راها كلها واجدة finie مصلوحة ب l'ascenseur، بكاع المقومات اللي كتكون في الإقامات. بالنسبة للشقة هذا المشروع عفوا فهو كيتواجد في مدينة مراكش وقريب الحي الأندلس. واللي بغى يعرف أكثر مزيد من التفاصيل على المشروع فما عليه إلا يتواصل على رقم الهاتف اللي غادي نخلي لكم مباشرة تحت الفيديو في العنوان. الثمن ديال الشقق ومثال هاد الشقة اللي كتشوفوا في الفيديو، فالثمن حسب أصحاب المشروع فكيتراوح ما بين 9500 درهم حتى ل 10000 درهم المتر كاري، وبطبيعة الحال راه قابل للتفاوض والنقاش اللي مهتم. بالنسبة للمساحات المتوفرة حاليا فهي ما بين 63 68 و 70 متر مربع. كنعاود 63 68 70 متر مربع. وانتم كتكملوا الفيديو اللي كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كنعاود نذكر انه اللي بغى مزيد من المعلومات والتفاصيل ويتواصل مع اصحاب المشروع ما عليه الا يتصل بالرقم الهاتف اللي غادي نخلي لكم مباشرة تحت الفيديو العنوان. واحد موفق للجميع.